كيفاه تخلي العباد مركزين معاك كي تبدا تتكلم. تبعني في فازة ال mentaliste تو نعطيك trois astuces باش يعاونوك على الاخر. L'astuce الاولى تتسمى le blanc de 2 secondes lors d'une question. كي تبدا انت تحكي مع شكون ولا في groupe ويسألك سؤال، قبل ما تجاوب على السؤال هذاك اقعد ساكت pendant 2 secondes. هذا هو يتسمى le blanc de 2 secondes. وال technique هذه قويه، علاش؟ على خاطر تخليك انت tu gardes le rythme de la conversation وتخلي العباد اللي قدامك يحس اللي انت à l'aise كي تبدا تحكي، و surtout تعرف اش قاعد تقول. اما ثم حاجة مهمة على الاخر، ال blanc هذه لازم ما يفوتش 2 secondes. كان يفوت 2 secondes تنجم تعطي l'image اللي انت ماكش à l'aise وقاعد تخمم برشا على الحاجة اللي باش تقولها، وهذا signe مش باهي. التكنيك الثاني انك تبدا تحكي اغزر الناس الكل موجودين بحذاك. كان تحكي مع واحد بركة باش تغزر اللي هو، كان ثم برشا عباد معاكم تبدا تحكي كل مرة اغزر لشكون. والفازه هذه طيارة، علاش؟ خاطر باش توري اللي انت présent وحاضر وقاعد تحكي مع الناس الكل وعاطي اهمية للناس الكل. التكنيك الثالثة اللي هي l'alternance entre le premier le deuxième degré. ايش معناتها؟ معناتها ان انت كي تبدا تحكي ما يلزمكش تقعد ديما تفدلك، خاطر باش تقعد ديما تفدلك باش تولي ماسطه، وما يلزمكش زاد تكون sérieux في ال discours كامل، على خاطر حد العبد اللي قدامك باش يحس اللي انت comme si، سامحوني في الكلمه، رزين شويه. Donc لهنا لازم ت alterner هاكا، مرة تفدليكا ومرة تحكي sérieux. وهذه راهي قوية على الاخر خاطر تقوي زاده في الكاريزما نتاعك وتخلي العباد الكل شايخين عليك. وهذوما trois astuces راهو باش يعاونوكم برشا. وكالعادة كان عجبتكم الفيديو ما تنساوش تعملوا j'aime و follow. كان معكم فيصل mentaliste، ملتقانا ان شاء الله في فيديو واحد اخرى. Allez bye bye، ciao ciao.